النشاط اليوم. خطفني قلت البارح في شهوركم نلقى تصويرتي انا الاولى. اسمع شكون طلع. انا من التصوير ما فينا كان التصوير والكلام الزايد ما فيك ياسر الصحافة ما ريتونا كان انتوما بكلام ما ريتونا بكلام. شعرك عادي جدا. شنو مش تحكي؟ شكون حاب يعمل interview؟ تفضل يا ما interview. مش تحبي تسال؟ بعدين ضروا حنا بعد. ضرونا هذاك ايمان حنا بعد هكذا العباد. ايمان هكذا تعمل الشعب التونسي باهي. استنى يا مدام. الشعب التونسي باهي وقتي غالي الشعب التونسي باهي. نحن شوية. ما يخرجش الطاغوت راه الشعب التونسي.